مساء الخير. لاحظت كده انه احيانا بعض الناس بتمتعض او بتستاء لما بقول في بداية الحلقة ازيكم يا، فعشان كده قعدت افكر، طب هل لو انا ما قلتش ازيكم يا فالناس اللي بتتكسف من لما بقول ازيكم يا مش هتتكسف، فبالتالي مثلا ممكن تشير الحلقه، الافكار العظيمه اللي في الحلقه توصل لقطاع اكبر من الجماهير؟ ولا لو انا برضو ما قلتش ازيكم فمحدش هيشير ولا حاجه، لانه الانسان بطبيعته كائن سلبي طفيلي، يعني بيعز عليا طبعا زعلكم، لان انتوا في النهايه حبايبي بالرغم من كل شيء وبالرغم من الاحتقار الدفين اللي عندي تجاهكم. ولهذا السبب قررت انه هذه الحلقه مش هقول في بدايتها ازيكم يا. موقع قذر من المواقع القذرة الزبالة بتاعت الغرب القذر الزبالة عمل تصنيف لأكثر المدن إثارة للأعصاب وإثارة للتوتر في العالم. طبعا مصر حصلت على مركز متقدم في هذا التصنيف، وشيء مش غريب طبعا ومش جديد على هذه الأشكال الوسخة القذرة الزبالة اللي عمالة بتفعل ما في وسعها علشان تتآمر علينا وعشان تبين إن إحنا دولة فاشلة ومدينة فاشلة وناس فاشلة وأشكال فاشلة. أمر متوقع طبعا، ما وراهمش حاجة غير إن هم يتآمروا علينا، خاصة إحنا كمصريين ومصر كدولة، لأن هي الدولة الوحيدة دلوقتي اللي واقفة لهم، بتعمل لهمش اللي هم مش عايزينه وما يتعمل. ولكن هذه المره بقى يستخدموا ذكائهم في ان هم يلفتوا النظر الى مشكله حقيقيه على غير العاده، لان هم عاده لما بييجوا ينتقدونا بينتقدونا على اشياء وهميه او اشياء غير ملموسه، حقوق الانسان مش عارف ايه، حاجات مش موجوده اصلا في الحياه. انما مشكله زي مشكله الزحمه ديت تقدر بسهوله ان انت تنظر اليها حولك وتقول ايه ده، واضح ان في مشكله فعلا في هذه المكان اللي فيه كل الناس دي خير يا جماعه، في ايه؟ من هنا بقى ينبثق السؤال اللي هو بتاع هل الزحمه هي مشكله فعلا ام نقدر نقول ان الزحمه مؤامره؟ الزحمه مش مشكله، الزحمه هي مؤامره، ولكن كونها مؤامره هو في الحقيقه مشكله. بس طبعا زي ما اتعودنا انه مفيش مشكله مالهاش حل، وانا كاخ كبير كلامي غير ملزم، اقول لكم على حل نهائي وجذري لمشكله الزحمه بشكل سريع كده ومقتضب عشان تلحقوا الرز قبل ما يتشرب. قبل ما نتكلم في الحل لابد في البدايه ان احنا ندرس المشكله، ان احنا تعلمنا من قيادتنا التفكير بالطريقه العلميه. لو سالنا نفسنا بالطريقه العلميه ليه في زحمه في مصر، فالاجابه بالطريقه العلميه هتكون كالتالي: في زحمه في مصر عشان في ناس كتير في مصر. طب ليه في ناس كتير في مصر؟ عشان الناس بتخلف كتير في مصر. طب ليه الناس بتخلف كتير في مصر؟ عشان في ناس كتير في مصر، فقراء كتير في مصر، فبيخلفوا عيال كتير في مصر علشان يساعدوهم في مصر. وايضا علشان العادات والتقاليد والاديان التي بتدعو وتشجع على الكثره والوفره في الانجاب. طيب ليه الناس دي مش مفيدين للمجتمع؟ المفترض ان كل ما عدد الناس يزيد كل ما الاستفاده تزيد، لانه مفيش خطه لجعل هؤلاء الناس مفيدين للمجتمع، هم بياتوا كده بيضربوا بدون اي تحضير وبدون ما يكون معمول حسابهم يتعاملوا بقى مع الحياه. طب ليه مفيش خطه؟ مفيش خطه عشان في سوء اداره. طب ليه في سوء اداره؟ في سوء اداره لانه الناس اللي في موضع السلطه او في موضع الحكم هم اصلا مش المفروض انه شفت ايه اللي بيحصل لما نفكر بطريقه علميه؟ كفرنا وقال لنا ادبنا وهرتلنا وعكينا في الكلام عشان عايزين نفكر بطريقه علميه. يبقى ده درس نعرف منه ان احنا مش المفروض ابدا اطلاقا ان احنا نحاول نفكر بطريقه علميه. طب نفكر بطريقه ازاي؟ مبدئيا مش المفروض نفكر اصلا. هل البهيمه تفكر؟ هل الجماد يفكر؟ شيء يفكر؟ انت شيء، انت مجرد شيء بتصحى من النوم على قرارات بتغير مسار حياتك لسنين لقدام وبتعيش وتتعايش معاها، فليه تفكر اصلا اذا كان تفكيرك ده لن يصل بيك الى مساهمه في الحل؟ هو انت لما تفكر مثلا هيجي مثلا وانت ماشي في الشارع كده الرئيس عبد الفتاح السيسي ينزل كده من الطياره الهليكوبتر ويقول لك تعالى يا استاذ صبري ساعدنا في حل مشكله المرور؟ يعني التفكير ده حاجه عامله زي قط لما يتعلم جرافيك ديزاين، اللي هو انت رايح فين؟ يعني هتروح هتعمل ايه؟ ما انت في الاخر قط. الناس بتتفرج على التلفزيون وبتشوف ناس اجانب في الافلام بيفكروا حاجات زي كده، فممكن يبقوا حاسين بالنقص شويه، يقول لك انا عايز افكر زي الناس اللي بشوفهم دي، وخلاص حبكت يعني ولازم عايز تفكر، محزوق في التفكير. ففي مليون طريقه ممكن تفكر بيها غير الطريقه العلميه، وفي طرق كتيره جدا للتفكير الغير منطقي كمصريين متعودين عليها وبنحبها. من اكتر الطرق مثلا اللي احنا كمصريين بنحب نفكر بيها هي الطريقه الميتافيزيقيه او الطريقه الخياليه او الطريقه الخرافيه. انت تبقى عندك قناعه مستحوذه عليك ومستحوذه على تفكيرك وانت مش عارف هي جايه منين، انه وسط البلد بتبقى زحمه يوم الاثنين من الساعة 4 للساعة 8، ويوم الثلاث من الساعة 1 للساعة دربق، وفي عيد الزعف وفي ماتشات المقاولين. ده انا متأكد ان هي بتبقى زحمة في الأوقات دي، بس انا مش عارف ليه ومش عارف ايه السبب اللي مخليني مقتنع بهذا الشيء، بس انا متأكد كل واحد يقتنع من دول ويمشي بيه ويعيش بيه وياخد قراراته في الحياة بناء عليه، وكل واحد يبقى عنده أجندة بقى بتاعته. معلش انا الزمالك ما بنزلش الزمالك خالص طول شهر 12، وحد تاني لا انا ما بروحش المانيال في الربيع، وكل واحد بقى ينسق نفسه وينظم نفسه بناء على هذه الهواجس. ما يعرفش ميتين ابونا.
في طبعا الطريقه الاسلاميه، دعاء الركوب ودعاء النزول ودعاء الطلوع ودعاء الكوبري، دعاء كوبري اكتوبر، اللهم اطوي عنا كوبري اكتوبر واطوي عنا منازله، اللهم قرب لنا ما بعد من التجمع وبعد عنا لجانه، اللهم خفف عنا صلاح سالمك وعباسك العقاد وكورنيشك من عند المزبير ويا ارحم الراحمين، لك الشكر فوق الارض وتحت الارض وفي النفق وفي الكبر وفي كله يا الله. وفي برضه الطريقه برضه الشهيره بتاعت شخصنه المشكله اللي انا بسميها طريقه طبعا نقط، اللي انت مثلا عربيه بتكسر عليه فانت تنتظر لحد ما تشوف مين اللي سايق العربيه دي، لقيتها ست تقول طبعا ست، سواقتهم واحد لابس جلابيه طبعا فلاح، واحد عازف بوزق طبعا عازف بوزق، اوسخ سواقين في العالم. تبدا تشخصن المشكله، واي حد يغلط غلطه في الطريق كل بنو نوعه يشيلوا هذه الغلطه ويدفعوا ثمنها للابد. طبعا ده بغض النظر عن ان انت نفسك ممكن تكون لسه عامل الحركه دي بقى من دقيقه، بس في اللحظه دي انت خلاص في موقع الجلاد او مجد الجلاد. ممكن بقى لو احنا فعلا عايزين ناخذ الموضوع الى بعد اخر وناخذ البلد وناخذ هذه التجربه الانسانيه الى بعد اخر، نخرج من هذا الواقع القذر اللي احنا عايشين فيه ونعيش في بعد تاني احنا اللي خالقينه بنفسنا. في الحاله دي ممكن نفكر في مشكله الزحمه بالطريقه الحسيه. يعني ايه بالطريقه الحسيه؟ لان هي اصلا الامر كله هو مساله احساس. الشعور بالسعاده من عدمه هو احساس، والشعور بالظلم من عدمه هو احساس. انا ممكن احسسك ان انت مظلوم وانت اصلا مش مظلوم، وممكن احسسك انك مش مظلوم وانت اصلا مظلوم، وممكن احسسك انك مظلوم وانت مظلوم، وده اللي بيحصل عاده يعني في مصر. رايح المهندسين، رايح تزور خطيبتك ولا اي زفت ولقيت الدنيا زحمه، ما تروحش المهندسين. تروح ليه؟ ما تروحش المهندسين، لف وارجع تاني. انت اصلا نازل من على الكوبري شايف التهاب قدامك، ليه بتكمل في هذا الطريق المظلم؟ لف وارجع تاني، خد اليوتيرن من عند اول البطل احمد عبد العزيز ولف وارجع تاني. امال هو اليوتيرن ده معمول ليه؟ يعني منظر مثلا يعني زي حقوق الانسان والحاجات دي؟ ده يوتيرن معمول عشان اللحظات اللي زي دي، اللحظات الفارقه. خطيبتي مش رايح لخطيبتي، سيب خطيبتك، انت اصلا ما بتحبهاش وانتوا الاثنين عارفين ان انتوا ما بتحبوش بعض. سيب خطيبتك، سيب عربيتك، اترك كل شيء وروح عيش في الغابات. كون سعيد حتى لو السعاده مش موجوده قدامك وما انتش شامم ريحه ابوها. كون سعيد بنفسك، قرر انك تكون سعيد. حس بالسعاده، حس بالاشياء، انظر الى سواقين الميكروباص وابتسم ليهم في عينيهم وشوف هيعملوا فيك ايه. احتضن سواق التاكسي اللي التاكساجي اللي قاعد جنبك دوت وتبادلوا السوائل الجسديه وخلوا عرقكم كده يمتزج. مد ايدك من بره والمس الدراع المدلدله من العربيه ال 128 وحس بدفئها وحسسها بدفئك. انصهروا في اللحظه، اندمجوا، انزلوا، اخرجوا من العربيات، اسحفوا على بطونكم وتحولوا الى ذرات. حسوا بالاسفلت كده على خدودكم، احضنوا الصاج العربيات، ضجعوا الفراغات والشكوك اللي ما بين الارصفه. حسوا الزحمه واقبلوها وخلوها تخترق كل ثقوبكم وتملاكم من جوه. اهزموا الزحمه بالحب، اهزموا سوء الاداره وسوء التخطيط والفشل العمراني بالحب، اهزموا الفشل بالحب. افتحوا انفسكم لكل تفصيله خرائيه في هذا البلد ودعوا كل شيء يملأكم. امتلئوا بالفشل وامتلئوا بالالم والمعاناه، امتلئوا وانبسطوا حتى تعتادوا على كل هذا، بل وتدمنوه. ما انتوا اصلا بتدمنوه. كل تفصيله في حياتكم بتذهبوا للكابوس برجليكم وبتسلموا انفسكم ليه. اشمعنى الزحمه يعني اللي كخ؟ ما انتوا بتعملوا كده في كل حاجه. هو سواق التاكسي اللي بيتزنق مره في شارع الهرم ويطلع صرم اللي جابوه ويروح تاني، بيروح تاني ليه؟ بيروح تاني ليه؟ عشان حب الالم والذل والمهانه، عاوز يعيد صناعه التروما ويتلذذ بيها ويتلذذ بتكرارها، وهي بتحصل كل مره. اغطسوا بداخل الكابوس واقبلوه، لان لو كنتوا تستاهلوا احسن منه كنتوا خدتوه. شكرا والى اللقاء في حلقه قادمه من برنامجكم الطويل في الوقت والكبير في التاثير والغليظ في المحتوى والمؤلم في المضمون، اخ كبير.